الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لا تقنطوا من رحمة الله. صدق الله العظيم. حضرات المستمعين، إن الحياة المؤلمة التي نعيشها اليوم، وإن المرحلة الخطيرة التي نجتازها في عصر الطاغية هي مرحلة تداعي الأمم على قصعة، كما بينها رسول الله صلى الله عليه وسلم: تداعى عليكم الأمم كما تتداعى إلى قصعة. قيل: ومن قلة نحن يا رسول الله؟ قال: إنكم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. ما أصدق هذه الكلمات وما أروع هذه الصورة، وفعلا صرنا زبدا رابيا يطلو على سطح الماء، فتن كقطع الليل المظلم تموت في بلادنا، والنظام تهدم ديارنا، والقنابل تدمر منازلنا، والغارات تقتل أبناءنا، والقتل والتشريد والاغتيال وهتك الأعراض في بنات أمتنا. مع ذلك لا مجال لليأس، لأن اليأس موت، ولا مجال لليأس رغم هزائمنا وانقساماتنا. وما هذه المصائب الجسيمة إلا لأن تكشف عن أعيننا الحجب، وتنفي عن نفوسنا الخبث، وتبين لنا بين الحق والباطل وبين الصدق والكذب. لا مجال لليأس أبدا، لا مجال لليأس أبدا، لأن معتمدنا هو الله، وطريقنا هو الإسلام، وروح حياتنا هو المنهج الرباني. لا تيأسوا، إن جددتم إيمانكم بالله يمنحكم يقينا أرسخ وأشمخ من جبال الراسيات، أشد وأقوى من كل طاغوت، ويقربكم من الله، ويوحد قلوبكم، ويؤلف صفوفكم، ويرفع جهودكم، ويزيد طاقاتكم. لا تيأسوا، لأنكم تملكون كل أسباب التضييق، تملكون كل أسباب النهوض والسعادة، تملكون الإيمان بالله، تملكون الإيمان والثقة بنصر الله. فاجعلوا هذا الإيمان أخلص وأقوى، والتمسوا من أسباب النصر. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. تملكون المنهج الأفضل والأشهر، فطبقوه في جوانب حياتكم. تملكون المؤهلات المعنوية، فاستخدموها لهداية البشر. تملكون الوسائل الآتية، فاستغلوها لصالح العمل. تعالوا إلى أن نبذل نفوسنا ونفائسنا لبناء المجتمع الإسلامي. تعالوا نغير نفوسنا كما يغير الله ما بنا. تعالوا إلى أن نهتك ستار الغضب والضلال. تعالوا نعمر صدورنا بالأمل، ونتحلى بقرب من الله، ونتخلى عن اليأس والقنوط. قال الله تعالى: هو أصدق القائلين: ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. أكتفي بهذه الكلمات،